اخوان كلشي مزيان وعشنا مبروكة. اليوم ان شاء الله غندوي على ليزيكواسيون ديفيرونسيال، غندوي على واحد لو تيب اللي هو ليزيكواسيون دو بيرنوي. جينيرالمون هاد ليزيكواسيون ديفيرونسيال ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف، سولمون خصنا نعرفو شي كيلكو رومارك عليها وصافي. المهم بالنسبه لا ديفينيسيون ديالها، une équation différentielle de Bernoulli est une équation différentielle qui peut s'écrire sous la forme axy' plus bxy est égal à c de x y à la puissance m. هنا يمكن نرماركو بان كاين واحد لو تيرم y à la puissance m هنايا، والدوزيام رمارك بان هاد الايكواسيون راها دو بروميي اوردر. ايكواسيون ديفيرونسيال سو سون دي ايكواسيون دو بروميي اوردر. لو سو ديفيرون هو انه كاين هاد y à la puissance m. دونك الميثود جينيرال دو ريزوليسيون ديال هاد لو تيب دي ايكواسيون هو انه غادي نقسمو كاع غادي نملتيبليو ليكواسيون ديالنا ب 1 sur y m باش نسامبليفيو بهاد y m. دونك غترجع لنا هاد لو e s'écrit sous la forme de ax y prime sur y à la puissance m ou bien n plus bx fois y sur y à la puissance m est égal à c de x, qui est équivalent que e c'est ax fois y prime y à la puissance m plus bx y sur y m, et il y a 1 sur y m moins 1 est égal à c de x. هنايا جينيرالمون كنشدو هاد لو تيرم اوكي وكنبوزيوه واحد لو زد دو اكس. اون بوز par exemple z est égal 1 sur y m moins 1. من بعد كنديرو من بعد كنصايبو لا ديريفي تاع كنصايبو لا ديريفي نتاع هاد زد اوكي باش غنصايبو لا ديريفي نتاع حز وغادي نطيحو في واحد ليكواسيون وحده اخرى اللي كديبوند زد. اللي كديبوند غير هاد الثانيه غتكون ديبوند زد. اوكي الا درنا هنايا زد بريم، شحال كتساوي زد بريم هنايا؟ هي ام موان زان ديريكتومون y بريم سور y على بوسونس كوا على بوسونس ام. اوكي من هنايا y بريم سور y على بوسونس ام شنو هي زد بريم اوكي sur m moins 1. دابا غنعوضو هاد y sur y على بوسونس m بلا فورمول ديالها، وهاد 1 sur y m على بوسونس y على بوسونس m moins 1 غنعوضوها هنايا. اوكي غنطيحو فواحد ليكواسيون اللي نسميوها باغ اكزومبل e بريم اللي هي ax z اوكي ax y بريم sur y بريم sur y على بوسونس m اللي هي z بريم sur m moins 1. ok plus bx y 1 sur y à la puissance m moins 1 اللي هي z est égal à c de x. maintenant هاد ليكواسيون حنا كنعرفو كيفاش كنفتحو هاد ليكواسيون. هذا تيرم كونستون، هذا bx كونستون. هاد ليكواسيون هادي est une équation، هادي est une équation différentielle de premier ordre qui admet bien sûr deux solutions. L'un est homogène et l'autre est particulier. بالنسبه اللي ما شافش الفيديوهات اللي قبل، يشوف الفيديوهات اللي قبل فيهم لا ميثود دو ريزوليسيون ديال ليكواسيون بروميي اوردر و دوزيام اوردر، وسي كاين واحد دو زيكزيرسيس دابليكاسيون بالنسبه للبروميي اوردر ولا بالنسبه للدوزيام اوردر. هنايا هاد ليكواسيون عندي كنظن دابا سهله باش تفتح. في الاخر غادي نلقاو مثلا باغ اكزومبل، المهم باغ اكزومبل نلقاو زد ايت ايغال زد 0 بلس زد بي. اوكي ونلقاوها مثلا واحد لا فورمول، مثلا نلقاوها مثلا واحد اف دو اكس باغ اكزومبل. اوكي من نوصل لهنايا باقي ما جاوبتش على السؤال. غترجع انت في الديبار درتي زد، درتي هادي زد ايتيغال زد ايتيغال 1 sur y على بوسونس m moins 1. اوكي 1 sur y على بوسونس m moins 1 غتجي دير اور on a z est égal à 1 sur y à la puissance n moins 1, ce qui implique que y à la puissance n moins 1 est égal à 1 sur z. Ok,
اوكي وغنعوضو زد شنا هي اف دو اكس اللي لقينا. هنا ما عرفناش هنايا تفتح ليكواسيون غتلقى واحد دو زيكونس كيما قلنا دو سوليسيون زد زيرو بلس زد عطينا باغ اكزومبل اف دو اكس هي ان سور نعاودو زد بلا اف دو اكس هي ان سور اف دو اكس دونك y شنا هي ان سور اف دو اكس اوكي ان سور y على بوسونس ان سور ان موان زد افيك هاد لو اف دو اكس افيك هاد الاف دو اكس غتكون ديفيرون دو زيرو بيان سور اوكي هذا هو السوليسيون هذا هو السوليسيون سوليسيون ديال ليكواسيون دي بيرنوي. دابا غنشوف واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. اوكي ناخذ هاد ليكزامبل ناخذ واحد ليكواسيون مثلا ما باغ اكزومبل اكس y بريم بلس y est égal à y au carré x au carré. هذه ايكواسيون ياك شنو قلنا نقسم على x au carré نقسم على y au carré دونك كي امبليك كو نقسم على y au carré تعطيك x و y prime sur y au carré plus y sur y au carré هي 1 sur y est égal à x au carré. Maintenant on pose z est égal à 1 sur y 1 sur y donc z prime شنا هي z prime هي moins y prime sur y au carré. اوكي دونك y prime sur y au carré اللي هي moins z prime. alors شنو غتولي لنا هي moins z هي moins x fois z prime plus z est égal à x au carré. هذه x et e prime. اوكي دابا باش غنفتحو هاد ليكواسيون ساهله هذه ايكواسيون ديفرونسيال ادمي دو سوليسيون نمشيو للسوليسيون هوموجين اللي هي موان اكس زد بريم بلس زد est égal à 0. اوكي دونك h z prime est égal à 1 sur x fois z. ok donc h donc d de z sur d sur par rapport à z est égal d sur d de x pardon x 1 sur x z donc z sur z est égal 1 sur x d de x. alors هنايا شنو عطانا هنا ln de z est égal ln de x plus un constant donc h z est égal l'expo ديال ln de x plus un constant est égal l'expo du constant fois le x هذه كنسميها واحد لا كونستون k. اوكي دونك h donc z0 اللي هي k x هذا لا سوليسيون هوموجين هذا هي لا سوليسيون homogène de bien sûr de e prime. ok نمشيو دابا للسوليسيون بارتيكولير. solution particulière toujours à l'aide de la méthode de variation de quoi de constant. La méthode de variation de constant. لا ميثود فارياسيون كونستون كتقول غير مسميه غتعرفها ميثود فارياسيون دو كونستون يعني كاين واحد لا كونستون نرجعوه في فاريابل. اوكي هاد لا كونستون ديالنا هو اكس اون بوز ك هو ك رجع هي ك دو اكس دونك زد بي شنو هي ك دو اكس فوا اكس. اوكي يعني زد بي دو بريم اللي هي ك بريم دو اكس بلس ك دو اكس فوا اكس بريم هي 1 دونك هذه هي غنمشيو نغومبلاسيو فين في الاو بريم غنغومبلاسيو في هذه. اوكي شنو يعطينا موان اكس بريم ياك موان اكس فوا زد بريم موان اكس فوا زد بريم و زد بريم عندنا هي تعطيك شنو موان كا دو اكس فوا اكس او كاري. اوكي موان كا بريم دو اكس موان كا دونك moins k prime de x fois x au carré moins x k de x plus z. ok plus z est égal à x au carré z هي k de x plus k de x fois x est égal à x au carré. simplifie بعدا تبقى لنا تبقى لنا k prime de x est égal à quoi est égal à 1 وهاد ال x au carré مع هاد x au carré est égal à 1 مع الموانزة غترجع لنا موانزة donc k de x est égal à combien est égal à moins x pardon parce هذه k prime la primitive ديالها هي moins x. ok donc
دو زد بي est égal à k نعوضو أنا زد بي هو k دو x fois x est égal k دو x هي موان x fois x هي موان x au carré. هذه هي زد بي. اوكي يعني بأن الزد est égal à z0 plus zp. z0 شنو هي k دو x plus zp اللي هي موان x au carré. هذه الزد. اور هذا هو لا سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون او بريم. اوكي اور بان عندنا بان زد اتيغال 1 سور كو زد في داك الشونجمون دو فاريبل درنا في الاولاني اللي هو شنو درنا زد اتيغال 1 سور y. اوكي 1 سور y équivalent que y est égal à 1 sur z وزا نعوضها بهذا est égal à 1 sur k de x moins x au carré. هذا هو لا سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون او ديال ليكواسيون دو بيرنوفي. افيك هاد لو تيرم بيان سور غتكون ديفيرون